أيها المؤمنون، يوم العاشر من المحرم يوم عاشوراء له فضيلة عظيمة وحرمة قديمة، وصومه لفضله كان معروفا بين الأنبياء، وما رؤي رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم يوما يتحرى فضله على الأيام مثل يوم عاشوراء. ودخل رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة ويهود تصومه لصيام موسى عليه السلام فيه شكرا لله على نجاته وقومه وهلاك فرعون وقومه في ذلك اليوم، فقال صلى الله عليه وسلم: فنحن أحق وأولى بموسى منكم، فصامه وأمر بصيامه. وسأله رجل عن صيامه فقال صلى الله عليه وسلم: أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله. وقال عليه الصلاة والسلام: لئن بقيت إلى قابل لأصومن التاسع، أي مع العاشر، مخالفة لليهود. ومن صام يوما قبله أو يوما بعده أو صام الثلاثة أو ضعف عن ذلك فصامه وحده فكل ذلك واسع وحسن. ونص الإمام أحمد رحمه الله على صومه في السفر لأنه يفوت ولا عدة له من أيام أخر.